يا شباب واتساب، كالعادة والعوايد، اليوم رجعنا لكم بكمالة مسلسل لطفي العبدلي كي شد لطيفة وهي تخون فيه مع الأسعد. اي نعم، اليوم باش نتفرجوا كيفاش شدها لطفي العبدلي بالكمشة بعد ما خرج بالحبس، وش نوريكم كيفاش لطيفة تخون فيه مع الأسعد، كيفاش يرك فيها. اما مش باش نجم نوريكم، يعني خاطر كان باش نوريكم اليوتيوب باش يركني، يعني فهمتوا؟ يعني باش نوريكم دوبا لقطة من الخيانة الصغيرة فقط. تعدوا الفيلم غير ما نطولوا عليكم. مقرونة يا جيمة، مقرونة. دودة حل الكوشة، شوف بابا الجبل. يا دودة وخي. يا دجاجة. دجاجة بابا باش يحفلها الليل، باش نحفلوها الليل، باش نحتفلوا. بابا خرج من الحبس، يجي عشان بنتي عاون اختك، جيب الدجاجة وجيب النص ومنديلة بالحسن. يجي بابا يجي. شبعان. حط الزيت بالبن. بالحسن. بالحسن. ما عينيش. هاو الفريك، هاو الدجاج، هاو الجو، الدجاجة rôtie. كولا يجي عشان بنتي. من غير ما تركزوا مع الكاميرا، مضروبة الكاميرا أمي إيش اللي معانا؟ صحيح مضبة شوي. بالحسن. باهي. تخمم في لسعد لطيف. هز حاجة. انت ماك تعرف تحب rôti. توحشت لسعد. كلوا حقكم تعملوا جو لا؟ باش يعمل جو بدجاجة rôtie. حطي شوية بس حاجة. ايش تعمل؟ شي هم شوية بالحسن. ما تعرفني ما ناكلش الهريسة يا بهيمة. بالحسن عجبتني، ما يصيرش بعد لك الهريسة. ما يصيرش، هاو بطاطا بلاش هريسة، عجبتني ما يصيرش. هاي بلاش هريسة. الاسم بالعربي. بس در انت ما يصيرش دودة، خليها هذيك خليها. هاو شنو ناكل هذه؟ بعد. هاو باش يبدا الجو. الولاد من وقتاش تنيك مع الاسعد؟ با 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 با. شو؟ وقتاش؟ زحمة يجيك. تحكي لي شبيك يا ولدي؟ وقتاش؟ اسكت. ترقد معاه هنا فرش. شو عليا ايش تحكي يا خامش فرشنا مهبول؟ عليها زيتو. شو تحكي يا مهبول؟ نعم طلعني. ارجع. يا خامش مهبول. ولادي. ارجع. يا خامش ولادي. خرج ولادي من اللعبة، اخرج. بلاش انت. انت. قل لي. اخرج انت. اخرج. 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 حنين يا سعد. اخرج. كيلي ترى. أي طيب باش نتعداو بخيانة لطيفة. حبك. أسعد. حبك. سيب عاد نورها. تسيبش. لسعد ما تسيبش، نحبك. باهي يا سمعت. لسعد. سيبني. احكي معايا. أوكي. ما نسيبكش، ما نسيبكش. احكي معايا، احكي معايا. خزر لي، احكي.